السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو هذا وعواشركم مبروكه. اليوم في هذا الفيديو جبت لكم 4 ديال السيارات مستعملة باثمنه مناسبة. يلا نبداو على بركة الله. السيارة رقم 1 رونو سوبر 5 essence موديل 85 والديوان 94، كاينه في مدينة فاس. الموتور ديالها مليح، ما فيهاش ال bourrage وما فيهاش كسيده. الطابلو ديالها نقي، كلشي فيها خدام. الرادياتور فيها جديدة. الثمن ديالها 2,040,000 ريال، قابل للنقاش. واللي بغى على مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاي يلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 2 غولف 2 موديل 88، ديوانه 97، مازوت، 6 ديال الخيل. الطوموبيل نقية، كلشي فيها نقي، الصالون ديالها نقي، الجوينطات ديالها الومنيوم. كاينه في واتزم. الثمن ديالها 3 المليون، واللي بغى على مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 3 بيجو 206 HDI موديل 2005، مازوت، jamais accidentée، فيها la clim، فيها الزاج قدام électrique centralisé، وفيها CD Bluetooth. الثمن ديالها 5,5 مليون، كاينه في مدينة فاس. اللي بغى عليها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف. السيارة رقم 4 توارك V6 مازوت موديل 2016، ال boîte vitesses automatique، فيها jantes الومنيوم، الزاج électrique، ضاربة 190,000 كيلومتر، كاينة في بوزنيقة. الثمن ديالها 17,5 مليون، واللي بغى عليها مزيد من المعلومات، النمرة ديال مولاها غيلقاها في صندوق الوصف.